السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اليوم البنات كيف ما كتشوفوا غندير معكم هاد الدريسه البنات خفيف نزولا عند الطلب ديالكم. بالنسبة للبنات اللي باغيين السلسلة ديال الدروس للمبتدئات اللي الدرس ديال الرنده خفيف وساهل دغيا كيطلع. هنا البنات خديت الحرير مبروم على ثلاثة الشعرات، غادي ندير واحد البديه عادية ديال الدرس. نتوما البنات على هذا الشكل هذا. هنايا غادي نرجع، ها هي السنينه، غادي نجي لهنا ندير واحد الخيط، غادي نرجع على الراس ندير جوج لويات على هذا الشكل هذا. هنا غادي نمشي كنعمر بالغرزات فوق هذا الخيط هذا. ما نديرش حبكة وانما غرزه. حتى كنكملوا هذا الخيط اللي درنا، وغادي نشد هنا عادي البنات كيف ما كتشوفوا. نرجعوا للراس، كندير واحد الخيط غادي نلويو بهذا الشكل هذا. كنعاودو نفس العملية، كنبقاو نديرو غرزات فوق هذا الخيط هذا، كنعمرو حتى ما كيبقاش لينا فين يلعب. صراحة كيجي انيق هاد الضريس هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. نتوما البنات حتى كيعمر هنا كيبقى لكم الاختيار، بغيتو تخليو هذا الحجم هذا اولا ديروا حجم كبير على 4. غادي ترجعوا نفس العملية، غديروا هاد اللويه هادي في الراس، ديروا 3 ديال اللويات باش كيبقى الضريس ديالنا واقف على هاد الشكل هذا. كنرجعوا هنا كنديروا هاد الغرزه هادي كيف ما كتشوفوا نتوما البنات. كنبقاو غاديين وكنعمروا هاد الخيط هذا. سمحوا لي تقطع ليا لا فيديو، ولكن راه باينة فحال العملية الاولى اولا فحال الخدمة الاولى اللي درت في هذا هو اللي درت في هذا ودرت في هذا. جات على 4 ديال هاد الخيوطه هذه ما كتحسبش، جات على 3. كيجي زوين صراحة، بغيتو ديروا غير على 2 هكا حتى هو كيجي زوين، وكيبقى لكم الاختيار. المهم هي الطريقة، الا عرفتوا الطريقة راه غادي تكملوا من عندكم طبعا. وبغيتو ديروا اللوان، بغيتو ديروا اللوان الوسط، دخلوا كل خط في هادو بلون حتى هو كيجي زوين ان شاء الله. مازال نشارك معكم الطريقة ديالو. صافي البنات غادي ندوز ندير لون اخر باش نوريكم. سمحوا لي البنات على التصوير شوية عندي، ان شاء الله تقبلوا عليا. ندير معكم هاد اللون هذا. كيبقى لكم الاختيار في الالوان واللي مطلوب لكم. انا هنا كنصور معكم غير دروس، كنكتفي بالالوان اللي متواجدة عندي هي اللي كنخدم بها. هنا البنات نبداو بنفس الطريقة، كنديروا هاد الغرزه ديال 2 اولا الضرسه ديال السنينه، كندوروا 3 ديال المرات على الابره باش كتبقى واقفة. بغيتو ديروا جوج ديروها، ولكن كتجي شي واقفة بزاف فحال ملي كنديروا 3 ديال اللويات. هنا كنخلي واحد شوية ديال l'espace، هانتوما الا لاحظتوا ما غاديش نجي هنا، غنخلي واحد شوية بحال الشكل ديال بحال غنقز واحد شوية باش يبقى لينا هذا الخيط طويل شوية ونعمروا عليه. هنا كنرجعوا للراس ديال هاد السنينه هادي وكنعاودوا نفس العملية، نديروا 3 ديال اللويات باش كتبقى لينا الضرسه ديالنا واقفة. كنرجعوا لهاد البلاصة هادي ولا هاد العين هادي صافي. هنايا كنبقاو نعمروا فوق هاد الخيط هذا بالغرزات، هانتوما الغرزه الاولى، الثانية، الثالثة، وحنا غاديين حتى يكمل لينا هاد الخيط. هو وشحال غادي يهز لينا يمكنش نحدد لكم كل وحده و l'espace اللي غتخليه هنايا، هذا هو المهم. نرجعو نشدو في الثوب ونرجعو نطلع حتى لهنايا، وغادي ندير نمشي لهاد العوينة اللي في السنينه، عند الراس ديال السنينه، نلوي 3 ديال اللويات فوق الابره هكا، وكنجي لهاد التحت فين دخلت الخيط من الاولى، كتكون واضحة هاد الخدمة هادي. وهنا البنات كنرجع نعمر هاد الخيط اللي تكون ليا كيف ما في الاول. كما قلت لكم هاد العدد اللي كنعمرو هنا ما يمكنش ليا نحددو انا، وانما نتوما وشحال غادي تخليو ديال الخيط، واش مرخوف اولا مزير على حسب. غير هي باش بديتو البنات في الاول بقاو تخليو نفس l'espace باش تجي هاد الضرسه قد هادي، قد الاولى باش بديتو قد الاخريه. ان شاء الله يكون الشرح ديالي واضح وتستافدوا لما لا، وتخليو لي التعاليق ديالكم على الدرس كيف جاكم، ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم. صافي البنات، وكنشدو ثاني في الثوب. هنا كيف ما قلت لكم البنات ممكن تكتفيو بهاد الضريسه هذه بحال هكا ديال 3، فيها هذه وهاد الاهرام هادو، هاد السنينه الاولى والثانية معمره والثالثة، اولا ديروا 4. انا هنا كيف ما بديت ب4 غادي نكمل معكم نفس العملية. كنعاودو نديرو الابره نلويو عليها 3 ديال اللويات فوق منها باش كتبقى لينا الضرسه واقفة كيف ما كتشوفوا، وكنوليو نعمرو الغرزات. نخدموا البنات وحنا كنزيروا باش هكا تبقى لينا الضرسه ديالنا متقونه. هذا هو الشكل ديالو البنات، هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. بلا ما نطول عليكم البنات، الطريقة كنظن واضحة، وان شاء الله تطبقوها وتردوا عليا. شكرا البنات على التتبع ديالكم، والى اللقاء.